السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم وانتم في اتم الصحة والعافيه. عيدكم مبارك سعيد، واخا جات معطلة بصحة والسلامه، وباش ما كتمناو ان شاء الله، وتقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال يا ربي. بغيت نعلمكم ان شاء الله انه غدا باذن الله غادي نحط لكم فيديو جديد، فكونوا في الموعد. بزاف ديال الناس موصيني على الجديد، وبزاف ديال الناس موصيني على السلعة جديدة في المطروز، في البروكار، في مبره محفره. فانا كنوعدكم انه ان شاء الله في العشيه، غدا في العشية ان شاء الله مع 7:30 غادي يكون فيديو جديد ان شاء الله باذن الله. كونوا في الموعد، انا علمتكم، كونوا في الموعد ان شاء الله، ونتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.